بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. تحياتنا لكم متابعينا الاعزاء، ان شاء الله تكونوا بخير وان شاء الله تكونوا لاباس. هذا موتور تاع ماستر. يعني نوريك واحد la pièce، يعني دوكا باش ما تخلعش، انا نعطيكم واحد النصيحة في سبيل الله بحكم l'expérience تاعنا، وهذو حوايج الناس ما يحبوش يوروهم، وانا قد ما هما ما يحبوش يوروا انا نحب نوري. بالعكس، نزيد نعاود نشكشو شارجة ال batterie. شكون كي نمد لك نصيحة في سبيل الله، راني نقول لك بلي في سبيل الله، حاجة كي ديرها في سبيل الله ما تحوش على الجزاء تاعها في الدنيا، تقدر تخليها للاخره. شفت هذا Renault d'origine. شوف خويا العزيز، هذا صح كان رخيص وزاد السوم، وكل واحد كيفاش يبيع بدون ذكر les prix. هذا اذا ما لقيتش في ال Renault d'origine غير ما كان بلاصة. ونزيد نقول لك كاين كيما هو، هو فالصو ماهوش d'origine، تما لازم تكون بلاصة اللي شريت منها ثقة. هاي هذو كامل Renault d'origine. هذو الا ما لقيتش Renault d'origine ما كان بلاصة. هكذا عزيزي، ها كيما هذا، هاي pompe à l'huile Renault d'origine. حنا toujours نطلعوا في ال Glico، la marque Glico. هذا la marque Glico هذه فيها ثاني، فيها دخلت فيها الفالصو، لازم تعرف منين تشري. هذو كنا بكري نشروهم ب 1400 1500، مكتوب هنايا 2250 جملين. وهذو فيهم اللي تجي في ال bloc وفيهم اللي تجي في ال culasse. من اسباب تاع التنفاخ في البياله الفتلي، وهذو من الاسباب تاع على filtre la colle باينة pompe à l'huile. صح، من الاسباب نتاع ال gonflage تاع les durettes joint culasse. رد بالك، كاين joint culasse وكاين هذا. دوكا خونا بدرو كيف راه منقي الحالة. هذا راه دار له un test، هيا دير له test، دير هاي دخل الخرجه تاع الماء هكذا، دير un test وتشوف الى يخرج منا la pression. صح، نعطيك واحد المعلومة، بزاف اللي نخلي نشوفهم يسيبريمي ال rechangeur منها، ال rechangeur يسيبريمي منا كي يكون يفوت la pression للماء. صح، كي يسيبريميه منا ال tuyau هذا اللي يروح منه حتى اللي يجيب les gaz l'échappement، من l'échappement normalement يديهم l'admission، كي يلقاه هنا مسيبريمي واش يصرى؟ يولي يثقب لداخل، يولي يروح للماء. صح، يولي la pression تزيد تسمع عاونتها باش تروح للماء، تزيد تولي بقوة شغل avec pression. صح، كاين اللي تلقاه منحي الماء، دخل الخرجه تاع منحي الماء ومراكورديهم باش يفيريفي لا est-ce que منهم ولا، ويخلي هذوم ليبيريين وهو مسيبريمي هنا. واش يصرى؟ la pression تاع التيربو كي تولي تلاشي لداخل، حنا ما نفوقولهاش، تولي تخرج منه هواء يروح tirage، تعض عينك ما تلقاش tirage. هذه نصيحة عطيناها لكم. بالنسبة للناس اللي تلقى عندهم ال collage، هذه نصائح، بعض النصائح. وبدروا قلبوا البلاصة. شوف هنا، شوف البلاصة هذه هنا كانت توشي الصفايه تاع الزيت. هاي نوريكم واحد العفسة في سبيل الله. صح، لا اعطيني باك la crépine. صح، شوف خويا العز، هذه la culasse كي تديها تمسحها، كاين des fois يخرجوا بعض les traits. كي نشرو bloc جديد نلقاو بعض les traits هنا، هذوك نمسحوهم بال papier verre الميل ولا اكثر من الميل. صح، بالنسبة la crépine هات، صح، la crépine تجي لهنا، هاي كانت توشي، la preuve قلت لكم كانت توشي. ها هذو les dents تاعها هنا، كي تقيس carter من تحت ولا يرفدوه بال cric يولي تتغلق لهنا. شوف حنا واش نديروا لها؟ نديروا لك شغل un passage هنايا، بصح هذا passage خفيف، دوك نزيدوا لها زوج واحد اخرين هنا، ورينا لكم باش تشوفوا. هذا شغل باش en cas تغلقت ما تكوليش. بزاف اللي جاونا مغلوقين مكولي، حنا ولينا نديروا لها هكذا باش هما مدايرين هذو البلاستيكات زعما باش يبقى بعيد، mais البلاستيكات هذو ما يديروا والو، fragile. صافي، حنا نديروا لها ربعه عيون هكذا ونطلعوه باش en cas توشا carter ولا ما يكوليش، يبقى. بالنسبة للمحرك ثاني، هاي هذا refroidisseur، بزاف اللي ما يعطولوش قيمة، ما يعطولوش قيمة خاصة في ال collage. اذا ما نحيتش هذا ونقيته، تكون طوموبيل اي طوموبيل الكوليا راح يعاود يكولي لك. parce que شوف، انا من احسن في ال révision de moteur هذا من احسن يتعاود، خاصة كي يكولي المحرك. parce que علاه؟ كاين واحد الحديد انت ما تقدرش تشدو وما تقدرش تنيطوايه ويبقى لداخل تما. الانسان كي يخسر 40 مليون على موتور ماشي حاجة كبيرة باش يعاود. هذو بعض النصائح اللي نعرفوهم، انا نوريهم لخاوتنا، خاصة خاوتنا المبتدئين. donc حنا اللي يعرف ربي يعاونو، حنا ماذا بينا ننشروا المعلومه، parce que شوف نعطيك واحد، لو كان كانوا الصحابه، القران تسمى القران يدخلك للجنه، هذه امور تاع الدنيا، القران هذا يدخل للجنه. تسمى لو كان كانوا باخلينا وخموا غير في رواحهم كيف هما يسلكوا ويدخلوا الجنه، حنا القران ما يلحقناش. حنا هما القران وحاجه تدخلك للجنة ولا لحق نبارطاجوها معانا. ورانا اليوم كيما راكم تشوفوا حنا رانا امور تاع الدنيا هذو، ماذا بينا même نتوما بارطاجيو باش الدال على الخير كفاعله. يعني الانسان هذا يدير الخير لو كان بكلمه، قادر انت واحد تصوفيه بعفسه كيما هذا. موتور تاع 100 مليون توري له كيفاش يدير له بلا ما يكون انا عندي ماستر، نحي له carter ونخدم له la crépine بلا ما يكون بدرو، والله غير بلا ما يكولي نحيه بلا ما يكولي، ولا نحي carter وندير له طريق هنايا باش ما يكوليش. parce que علاه؟ راك تمشي طحت في عفسه ولا توسع ال carter يكولي. ومرحبا بكم عندنا، رانا هنايا في الخدمه، حاجة اللي نعرفوها نوروها لخوتنا. اللهم علمنا ما ينفعنا وبارك لنا فيما علمتنا وزدنا علما، والسلام عليكم ورحمة الله.